السلام عليكم. كيجينا اخوتي؟ لاباس عليكم؟ احوالكم مزيان؟ العائله كيجينا مع شي برد؟ مرحبا بكم في القناه ديالي. معكم محمد بجو في قناه مغربي في بريطانيا. المهم ندخلوا في الموضوع. كي تشوفوا في الصوره تبارك الله، انتم تشوفوا في الجو برو هيرو 8 اخر ما يكون في السكاتيه المعلم. ما كاين غير الشاط هنا والشاط لهيه، ما كاين التصوير والاكشن فين ما كنتي، يا الصحراء يا في السماء يا في البحر يا في الثلج، فين ما كنتي تقضي معاك الغرض. المهم راه شريناها، تعاودوا عليها الريفيوز ديالها ملاح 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 ملاح، كلشي تعاود عليها راه مخيره ومزيانه في التصوير، وهي اخر ما يكون في السكاتي، لان هذه هي اخر حاجه، اخر موديل كاين في الجو برو حاليا، في الجو برو 8 بلاك هي اخر ما يكون. المهم ما نطولش عليكم، غادي نديروا لها الانبوكسين ونشوفوا التواشا اللي كاينين تما ونشوفوا معايا اش تجي. المهم هذه جات مع شريتها الجو برو، راهي كي تشوفوها في الصوره تما، مع تكون باتري ديالها راه هو الفوق، مع كاميرا، مع بلا مش ترجم، مع كارت سيم، مع كارت ميموار، مش كارت سيم، كارت ميموار 64 تجي معاها حتى هي، وتيجي معاها هذاك التريبود صغيور، وتيجي معاها اكسترا باتري راهو تما، والهيد ستريب حتى هي فين تتعلق في الراس. وهذا الشيء راه شريته اكسترا، هذا راه بروتكشن باش بديت تحميها بالجاج ولا نزاز ديالها، بوشيطه ديالها بلاستيك، وهذه جاج ماشي جاج، داك بلاستيك القاصح. وكاين شي تويشيات اخرين غادي نوريهم لكم حتى هما راه حدايا هنايا، راه بزاف تواشا شريت. واللي مهتم بالثمن وداك الشيء وبشحال راه يكتب لي في الكومونتير بشحال، وغادي نكتب ليه الثمن منين شريتها، وراه يكون خير ان شاء الله. يلا نتوكلوا على الله، نتوكلوا على الله. اول حاجه ها هو كي تشوفوا هنايا الباتري، ها هو راه حليتو، شفتو كي داير جو برو. ها الكاميرا حتى هي زعما هادو باش ترجم الكارت، انا ميكرو سيم تمام. شنو نشوفكم استنى، انا ما غاديش تبان، ما بغاتش تبان بلاش. المهم هاهي حتى هي جوج حوايج، هذا الهيد ستريب فين تتعلق في الراس، وشي هي غوبرو فين كاينه هكا. المهم هذا التسويق ديالها، هذا ديالها فين تركب هنايا، هذا ما كان هنا حيدنا حتى هو ندوزوه. هذا باتريك بحال هذا اللي وريتكم، ها واحد اخر جديد هنايا، ما تيكونوا جوج. راه حليتو هنايا، انا اللي عاودت لكم، انا بيجيكم غير الضحك. اش درت ليه الانبوكسين، وفاش درت الفيديوهات وما يتمحط بلوكا هذاك الشيء كامل، ما باقيش لقيتو. هذاك الشيء تيوقع واحد اخر جديد. هذا تريبود كان هنايا، تريبود شي صغيور حز شي حتى في الشتا راه مزيان تصور به، تفيلمي به تشاخ، كاين غير راه برا الشيشان. هذا ما كان. المهم هذا تحت هنايا كواميرا، هي شوفها لا نروح نحلو ليها هاد الحليله. هنايا كاميرا ديالها، هي كواميرا، هي شيشه مغربي، هكذا تحل طلع هذا هكا،
تتورك هادي هادي وتعتخرج. اوكي معكم هيا جهة شيرة مي قلبي. فوالا يلا بقاو معايا ونكملوا انبوكسينغ. تشاو تشاو. السلام عليكم الخوت العشرين. يلا نكملوا في التحليل هذا من هنايا. تحية التوا كواميرا شيشه فيها هاد السباق تاع هي قال لك تعاودوا على الناس مدابزين معاه في الجو برو القدام. دابا عندها الرجيلات فين تيركب اي حاجه عندك فين تتركب. هذا مكان نحطوها هنايا واحد الدقيقه. انا نشوف واش كاين في هذه الوشيطه هذه. هنا في هاد الكوارتينا ديك الجو برو هاي السميات هنا باش يتشارك معاهم باش الا وقع ليها الكاميرا وقعت ليها شي حاجه ولا يبدلوها لك. هنا البليسمنت نو كويشنز اسك دامج كاميرا. هنايا تيوريوك انستراكشنز كيتركب كيتخرج الباتري كيتدخل. هذه فيها غير كويشنز. هنا تسول مرحبا راه ليا داكشي كما هذا الكتاب حتى شي واحد قال لك ما تيقراه انا غادي نقراه لانه فيه اللغات جميع اللغات. هنا كاين يو اس بي باش تشارجي هادو ما عرفتش ديالها ولاش. هادي كتركب في الكاسك ولا في السكيبورد ولا في اي حاجه. المهم هادشي اللي كاين هنا. حنا ضراتني يديا بالله. اوي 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 اوي. هذا ما كان على كل هادشي من هنايا. نشوف هاد الكوارتينا الاخرى هادي هاد بوشيطه الشيشه. هنا كاينه هي بوشيطه بلاستيك ديك شدات ليدز نفتحها لك هنا. باش هادشي يكون طويل بوشيطه تعلق في ليد. هادي كي قلت لكم هي تركب بوشيطه ديالها تبقى في الامان. هادو على حساب الجو 3 في العمان الا كانتي تحت الماء. هذا ما كان. المهم راه اخويا راه اخر ما يكون في السكاتير من المكان فيه الطبارع. انت باش تمسح هذا بروتكشن. انا بديت حمي الجوج اللي فيها هذه القبول هذا بنيت واحد شويه يبان لي هادشي اللي كاين حتى هو. الا ضرتني يديا بالله. المهم هادشي كاملو مع البيك الانان من الماء الكبيره هي عالم اخر. المهم هنا هاو داكشي كاع اللي كاين هنايا هو تشوفوا في هاد الصوره هادي باش ما نطولش عليكم. وداكشي راه كواليتي مليحه زعما ما عندي ما نقولها. قرب لكم باش تشوفوها كلها حتى جميع داكشي اللي كاين في هاد التصويره هادي كاين في هاد البوشيطه هادي. زعما حتى الكواليتي داكشي مليح. هذا ما كان هادي تاع الماء لوحه في الماء وتهنا عليها الصدر. هادو سترون داكشي مليح بوشيطه. غوريلا لانشي يقولوا ليه داك اللي تيتعوج شي تعلق في الشجر تعلق في ما عجبك. واحد اخر هذا كبير تاه برتي جبال هذا وباقيه تاه. يا زر قاس حنيت. ها هو ما داكشي في المستوى وما عندي ما نقول. لا زعما حتى الكواليتي داكشي مليحه. المهم ها الكاميرا ها هي ركبوا ليها الباتري دغيا بالخف. نشوفوا لكم هادشي كي
اللي تيخدم. فوالا اول حاجه باش تركب الكارت ميموري هي الاولى. معنا راه مضيق اذا تشوفوا. هاي ركبات باتري. الباتري كلشي. فوالا دابا ها هاي خدام. ها هادشي مقلب يعني تتصور داكشي ما عندي ما نقول. داكشي من براه. ايوا فاش تشريها تتحمل واحد اللوجيسيال ديال الجو برو. كاين بلاي ستور تتكونيكتيه مع التليفون وتتبقى تصور وكلشي اللي تدير هنا تيمشيو للتليفون ديريكت الا بغيتي شي لايف ولا بغيتي دير. المهم اللي عجبك فيها بزاف ديال لي زوبسيون. فيها داكشي كتير شي حاجه انا ما عمرني سمعت بها كاع ولا عرفتها. المهم هذا ما كان ما نطول عليكمش خوتي. تهلاو ليا في راسكم. ما تنساوش تشاركوا معايا في القناه وتعاونوا معايا وديروا لايك الى عجبكم المحتوى. المهم تساعدوا معايا انا الله بديت. المهم من هنا لقدام يكون خير ان شاء الله ويكونوا فيديوهات في المستوى. يلا على العشرة. تهلاو ليا في راسكم ومع السلامه. تشاو تشاو.